السلام. اليوم غادي نكملو الساينس 2016 اللي كنا بدينا المرة اللي فاتت. كنا درنا كاستيون 7 ديال السينيتيك، دابا غادي نديرو كاستيون 8 اللي غادي تانتيغيسا بالديناميك. بون نغابليو شوية الريزولطا اللي لقيناهم في الفيديو اللي فات من الفيتاس ديال 3 بارابور 0 مومون سينيتيك 3 بارابور 0. دابا غادي نمشيو نشوفو كاستيون 8 اش تيقول لينا. proposer une stratégie d'isolement de calcul mettre en œuvre pour déterminer l'expression des actions mécaniques CM2, CM3, FM4 générées par des actionneurs associés. On indiquera le tableau recopier blablabla. c'est-à-dire نديرو الميثود ديال الخدمه، يعني هنا بلاصه ما نديرو الكالكول نديرو الميثود. كنظن هادشي ديجا هضرنا عليه في الفيديو اللي فات، ماشي هذا زعما الفيديو ديال بي اف تي كيفاش كنطبقو البي اف تي سي لا ميثود. غنبداو كل واحد سي ام 2 سي ام 3 اف ام 4. نبداو الوغ سي ام اف ام 4 ام 4. فوالا فينا الكالكليشن ديما ضروري الكالكليشن. فوالا او الكالكليشن نيكليسيا. هذا السي ام 4 هنا اف ام 4 هي هادي نطبقها بالموتور. بون هادشي راه مكتوب في الطابلو، غير اسماء وصافي. هنا الديسبوزيتيف ما قدش يكون اسمه ديسبوزيتيف وقال اف ار. دونك الا بغينا نلقاو هذا، حنا كنعرفوا ان كاينين ثلاثه ديال لي زيزولمون اللي كاينين، هذا هنا واحد غادي تبان ليكسبرسيون ديال هذا، تبان في هذا اوف كورس، حيت هو فين غادي يكون فورس اكستيريور. البي اف دي كيجيب لنا لي فورس اكستيريور انترفونا. اما الا اختارينا مثلا هاد لي زولمون راه ما غاديش تبان حتى تكون فورس انتيريور لداخل. دونك كنختاروا لي زولمون ديال 4 isolement سي 4 وحده. théorème utilisé théorème بلا ما نفكروا بلا والو كنشوفوا هنا هاد ديك ليزون شنو هو تما غليسيار. دونك تي ار دي théorème de résistance mécanique dynamique. كنظن هنا خصنا حتى البروجيكسيون. المهم داكشي حنا كاملين نديروه ومن بعد نشوفوا الطابلو باش نعمرو فيه. بروجيكسيون انا كما قلنا ديال لا ديريكسيون كانت هي x3. المهم بلا ما نمشي نقلب في الطابلو ديال لي ليزون نتاكد. المهم دونك غادي نديرو بروجيكسيون بارابور ا x3. نشوف شنو مازال خاصنا. théorème ensemble دونك هنايا ensemble isolé هي 4 بوحدها. لا ماشي هادي، نبداو بهادي 4 بوحدها. théorème utilisé TRD projection par rapport à x3. justification liaison glissière. FM4 est une force extérieure dans cet élément. المهم داكشي اللي هضرنا عليه تما غادي نصيغوه في جمله ماشي شي حاجه صعيبه. 4 غنمشيو دابا للاخر. شنو كانت من بعد سي ام 2 كان سي ام 3. فوالا سي ام 3 هادشي باش تبان اكثر وضوحا.
هنا كانت بيفو بليسيار. فوالا هنا سي ام 4 هي هادي سي ام 4 لا سي ام 3 بلوتو. دونك باش نيزوليو كما قلنا كاينين 3 ليزولمون، مكاينش شي حاجه اخرى. هذا ديجا خدمنا به، ما نفكروش فيه، عاد بنفس لي ريزون هنايا جينا نختارو هاد ليزولمون الكبير كاع الذي انتيريور ما استخدمش لينا في البي اف دي. دونك سي يفو ضروري ولا بد نختارو هذا. دونك سي 4 بلس 3 هادو ليزولمون اللي غنديرو. معرفتش واش نعاود نستكشف ولا بلاش، المهم صافي بلا ما نعاودو تنكتبو نيشان في الطابق. دونك سي انا نديرو 4 بلس 3 تhéorème utilisé بدون اي تفكير. شنو ليزون بيفو. دونك تي ام دي و لو بوين خصني نشوف البوين دو بيفو. جو بونس كانت هي او ليزون بيفو. فوالا هي او و زد 2 او بروجيكسيون سور زد 2 جوستيفيكاسيون راه غنديروها هي الاخر. دونك هنايا 3 كبر مزيان باش متكتبش مزيان. 3 plus 4 théorème c'est TMD au point O, projection par rapport à Z2. Justification على نفسها حيت عندنا pivot شخص عندنا TMT le point de pivot هي O, projection هي هادي، وحيت force حيت هنا فين كتبان هادي comme une force extérieure كتبان ديك CM4. صافي خلاص هاد اللي بقات راه باينه غادي تكون لي زولمون 3 4 بقات دو كاينه واحد دو تhéorème utilisé. العقل كانت بيفو نشوف فوالا هي كانت بيفو. دونك تاع ام دي نشوف غير لي زون فين لاكس وداكشي. Voilà. Donc au point O, projection sur X1. Donc notre TMT au point O, projection par rapport à X1. Justification la baina. Voilà, c'est tout pour méthode d'application. نشوفوا لي كالكول هما اللي كيخلقوا مشاكل. عطاونا شويه ديال لي كالكول هنا باش ما نتعذبوش. كاين واخا كنتعذبو كنحس غنتعذبو. المهم مبقيتش كنتاخد هاد الحسابات. نبداو بكيسيون. نديرو كيسيون ولا احتاجنا شي فيتاس ولا شي حاجه راه مفروض عندي باش نهبطو. En utilisant le démarrage proposé, exprimer l'équation différentielle du mouvement lion FM4 au paramètre du mouvement HG4. Donc, on te propose في الكارو هنا كارو هذا TRT la somme des forces extérieures est égale m fois l'accélération m4 نعطيو 4 fois l'accélération il y a 4 par rapport à 0 وغنبروجيكتيو كما كنا بروجيكتيو من الاول باش ما نتعذبوش. حيت هنا كاين واحد ديريفي وديريفي سكوند غتاخد لينا بزاف ديال الوقت. ماشي بزاف ديال الوقت كنت المهم بزاف ديال لي كالكول باش تستاهل. لي فورس اكستيريور واش نحسبهم شنو كان فورس اكستيريور dispositif d'AWA posanteur dispositif de rappel autorisation frottement projection بطبيعة الحال les frottements visqueux
دابا في الفروتمون فيسكو خصنا نشوفو هاد اف ام 4 شنو تيعنيو به. تيعنيو به الكوفيسيون، ما تيعنيوش به لا فورس، حيت ممكن كانوا كيعنيو به لا فورس كانت تكون غير نيوتن. دونك فوالا غادي نديرو ديك ليكسبرسيون اللي تعلمناها في الفروتمون فيسكو اف 4 موان اف 4 فوا ديك اكس بوان. بارامتر هنا كان لاندا، دونك نمشي نحط مع لاندا. دونك فوالا ها هو الفروتمون، ها هو شنو سميتو موتوريزاسيون بوزونتور. خصني حتى نمشي نقلب عليها الفوق، كانت ديك الشي ما عقلتش، كانت سويفون، لا كانت سويفون اكس يمكن. المهم نقلب عليها. اش بقى لي الديسبوزيتيف رابيل تا هو كاين الفوق، خصني نمشي نقلب عليه. دونك نمشي نعاود نحط هنايا شي كامل بار بروجيكسيون سي اف، ماشي اف، نساو لو فيكتور ام 4 موان اف 4 سويفون اكس. لا كانت لاندا هي البارامتر، لاندا دو تي بوان فيسكو. بعدا فهمتو هادي اش درنا هكا. بلوس كانت موان ام جي سكالير 4. نمشي نشوفها فوق دابا. فوق فين هي؟ نكتبو الفوق هذا فوالا سويفون اكس، و الاخرى اف ار هاهي سويفون اكس 3. dispositif de rappel avec fort constant suivant x3. paramètre de température avec x3 x scalaire x3 plus كان بروجيكتور كلشي على x3 ياك ان توكا projection voilà les projections suivant x3 باش ما ننساش fr suivant x3 projection مع x3 سبقال fr voilà fr كتساوي m4 على l'accélération شنو هو لا ديريفي ديال شنو كانت تسمى الديريفي الفيتاس ديال centre de gravité اللي قلنا هو E par rapport à 0 لا بروجيكتيف 3. هاد الجنب صافي محسوب. لا باقي خصنا نحسبو هذا، نشوفو فهاد لي كالكول اللي عطاوه لنا واش كاين شي حساب ديالو. هو نعطيك اكس سكالير اكس 3. هاد الاكسبرسيون هادي شحال طويله. المهم اف ام 4 موان اف 4 سكالير لامدا بوان تي بلس اف ار كوس تيتا 1 كوس تيتا 3 كنحاول نحفظها سينوس ديال موان جي ام 4 بلوتو هنايا ام 4 جينا كوس تيتا 1 كوس تيتا 3 موان سينوس ديال البرودوي كامل تيتا 1 سينوس تيتا 2 سينوس تيتا 3 هادشي كامل. هذا الشيء غيساوي لو تيرم الاخر هو اللي دابا يبقى لنا فاش نحسبوه ام 4 حتى هي اللي كنا نكتبها هنا كما قلنا لاستوس فاش حسبنا فاش كنا كنحسبوا مومون ديناميك غاديش نديريو هادي عاد نبروجيكتيو سي ميو كندخلو هادي لداخل. باش ندخلوها غنرابوليو كامل دي رابيل ديريفي ديال البرودوي يو سكالير في يا ديريفي تاع يو سكالير في ناقص ماشي ناقص زائد
ناقص في يو سكالير الديريفي تاع في. دونك هادي الا بغينا ندخلو هاد في لداخل باش تولينا هادي خصنا نقصو منها هاد لو تيرم. فوالا هادشي اللي غنديرو. دونك هنا طلع لينا داخل غادي تكون هي الفيتاس تاع ابارتمون 3 4. اصلا غير بارابور ا سكالير اكس 3 هذا كامل ناقص غادي تولي هنا الفيتاس تاع او بارابور زيرو سكالير الديريفي تاع اكس 3 هذا الديريفي تاع اكس 3 عبا يكونو حاطينها لينا معطاوهاش للأسف. كان ديجا كنا حسبناها كنعقل. المهم اوكي ام 4 انا قلنا الفيتاس تاع اللي نسيت داكشي نشوف الفيتاس تاع كانت فوالا كانت الفيتاس تاع بابور زيرو صافي الديريفي الديريفي تاع كانت كنعقل هي لامدا تي اكس 3 هاك ناقص هنا ديريفي تاع لامدا تي سكالير اكس 3 سكالير الديريفي تاع 3 بارابور زيرو. وهادشي كامل خصنا نحسبوه. لطيف. المهم نخليو الحساب ديال لي بروجيكسيون راسهم في يديرو باش ما يطولش الفيديو صافي. المهم هادي ليكسبرسيون الحساب ديال لي بروجيكسيون غيبقى حساب اصلا. وهو ان الترم هنا مسامبليفي مكاينش شي حاجه مكايناش في لي دوني وهاد الترم خصو يتحسب صافي. وهذه هي ليكواسيون دو موفمون ديال كاسيون 8 لا كاسيون 9 كاسيون 9 بقات لينا كيسيون 10 الله ما يكونش فيها شي حساب بزاف وما يطولش الفيديو. كاسيون 10 نمشي نجون دي مارش سويفونت بلا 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 لا يمكن درنا شي سوبوزيسيون هنا فوالا هاد لاندا غتولي كونستانت بغي تغيرو دونك غيتغير بزاف ديال الحاجات. شوف فوالا دونك غادي تكون هنا الزيرو مع الواحد هنا الدو هنا التخوا مع الكاتر غتبقى بيفو كنا ايزولينا هذا. هادشي اللي كنا درنا في الديماج الاخر. واش خصنا نعاودو نحسبو داكشي كامل ولا خصنا نعتبرو ان تيتا كونستانت؟ كنظن الاحسن غنمشي نشوف ديك
لا لا شحال ديال الحساب. كيبان لي بما انهم عطاونا دي طوني جداد دونك سي ميو نعاودو الكالكول، نعاودو نحسبو السينيتيك ديال 3 4. هذا هو احسن حاجه، السينيتيك ديال 3 4 ولكن بلس 4 بارابور 0 بوان او. ولكن لاحظنا هذا ولا فحالو فحال 3 بوحدو، مش بحال 3 بوحدو. انا اللي تغير رجع بحالك، انا اللي تغير هو هاد الماتريس ولات ديك 3 4 داكشي، وبقى البارامترات تقريبا متغيرش، غير تبدل الاسماء. دونك غنخدمو نفس السينيتيك الاخر مي غنغيرو الاسماء. والسينيتيك الاخر راه ديجا كاين الفوق، غنمشي نجيبو ها هو. سكوبي هكا صافي. هادي صافي ما عندنا ما نديرو بها. هنا تاتا بوان دو متغيراتش، تاتا 3 تاهي متغيراتش، حتى حاجه متغيراتش. تغير هنايا 3 هنا 4 غتولي 3 4 فوالا. معرفتش واش تاتا تيبدلوها بشي سمية جديدة. لا مبدلوهاش صافي صافي هادشي. اوكي دابا غادي نطبقو تي ام تي. هذا هو الديمارش اللي كنا درنا في الطابلو. دونك سي المومون ديناميك ديال 3 بلس 4 بارابور 0 بما اننا بروجيكتور في الاخر. سكالير اكس 3 كتساوي لا somme des moments des forces extérieures point E projeté x3. نمشيو نرجعو لكارت ليزون نشوفو لي فورس. بما انه ولا جسم جديد يعني تبقى البوزونتور وحده تولي وحده جديده وحده. كانت الموتوريزاسيون هنايا سي ام 3 وكانوا لي فروتمون وكانت الفورس ضرب اف ار فروتمون بيسكو دونك هادشي كامل خصنا نحطوه. ماما هادشي شحال فيه ديال الحساب. المهم ماشي مشكل نقرب لهنا كتبان لي هادشي. قلنا البوزونتور كيفاش كنحسبوا الفورس تاعها. حنا عارفين انها في السونتر دو غرافيتي اللي هو جي 3 4 تكون هنا نول هنا كتكون ام جي. دونك باش نلقاوها في البوان او غادي نطبقو الشومون دو مومون. هي دونك غادي تولي 0 هي ام جي فيكتوريال او جي 3 4 كامل غيكون 3 4 سكالير اكس 3. غادي ديال البوزونتور دونك سالينا منها فروتمون. هادو دغيا نديروهم فروتمون. قلنا الكوفيسيون سموه اف 3 بحال اللي الاخر سموه لا يمكن سموه اف 2
تكون واقيلا اف 2. نمشي نشوف. لا اسمها اف 3. 3 هنا 3 بوان. اوكي. و ديال الموتور هي موان بلوس ام 3. فوالا فورس دو رابيل. دابا فورس دو رابيل هنا قالوا لينا انها سويفون او سويفون او اكس 3. سيتادير ان التورسور تاعها فورس دو رابيل غيكون هنايا اف ار سويفون اكس 3 وهادشي كامل في البوان او. دونك خصنا نبدلوه للبوان او. او ماشي او. هنا كانت زيرو. نقلبها في فورمون باش غنديرو الشون دو مومون. دونك سي بلوس اف ار اكس 3 فيكتوريال او او ياك بابا ابليكاسيون ديال او هادشي كامل سكالير اكس 3. فوالا هادشي كامل خصو يتحسب. هنا غادي تكون ام 3 4 بيان سور. غادي تكون موان جي غتخرج هنا اكس فيكتوريال اكس 3 كامل سكالير اكس 3. الفيكتوريال عطاو هنا في لي دوني كنعقل ها هو. دونك غنديروها البروجيكسيون ناخدو اكس 3. دونك ناخدو هاد البرودوي ولكن واش هادشي في لاباز 2. لا صبر غاديش نبروجيكتو على اكس 3 قلنا غادي نبروجيكتو على زد 2. فوالا انا تلفت هنا كامل هادشي كامل زد 2. دونك هنا كامل هادشي كامل زد 2 زد 2 زد 2. هاد ليكسبرسيون ديال هادو ميتغيروش حيت كتحطهم واخا نتا مفهمتش البروجيكسيون. هنا زد 2 موان اف 3 3.3 بلس ام 3 بلس هنا اف ار وهنا غادي تكون اكس 3 فيكتوريال او او. شحال كانت او او؟ باش نشوف لي دوني. او او الحمد لله هي كانت سويفون اكس 3. دونك مع الفيكتوريال غيمشي. غادي غتمشي كامله غتمشي للزيرو الحمد لله. تاتا تحيد. هنا شون مومون ديناميك باسكو هي ديريفي بيان سور. ديريفي ديال مومون بوان او تاع 3 بلس 4 لا زيرو. هادشي كامل كاين بلس واحد لي فيكتوريال وغالبا غادي يمشيو. حنا نخليهم حتى من بعد. هادشي كامل سكالير زد 2 كاين بلس في فيكتوريال في كانت هنا او ديال 3 بلس 4 بارابور ا 0 هنا ديال سونتر دو غرافيتي.
3 4 0. هادي بما أنها بيفو أو راه هي البوان بيفو دونك غتساوي زيرو، دونك هادشي كامل غيمشي زيرو وغتبقى غير هاد. عاود هادي باش نلقاوها غادي ندخلو هادشي لداخل، هي لا ديريفي غتولي الديريفي تاع هادي 3 بلس 4 بارابور زيرو سكالير زد 2 ناقص ديريفي تاع زد 2 سكالير كامل سكالير سكالير هاد السيغما 3 بلس 4 بارابور زيرو. هادشي كامل غيبقى غير دي كالكول. غادي غنقدرو نحسبوها غير سكالير، و هادشي كان في لاباز 3 كنا كتبناه. انا خصنا نحطها في لاباز 2 بروجيكتير ياك، لا ولكن كانت زاد 2 هي زاد 3 دونك غادي نبقى نفس البروجيكسيون اللي بحال زاد 3. غادي ناخدو غير الكومبوزونت الاخرى هنايا شناهي هي هادي سي 3 4 تا بوان 3 كلشي ديريفي غتولي باش تمشي هاد الديريفي ناقص هنايا زد 2 كانت روتاسيون ديال 2 هنايا نمشي نرجع للبارامتر باش احسن باش منديرش شي اخطاء ولا شي حاجه. فوالا ها هي زد 2 ديريفي بارابور ا زيرو، والزيرو هو الواحد حيت هادي مبلوكيه يعني بحال مكايناش روتاسيون، دونك غادي ندوروها ب90 درجه في موان إيكغيك 2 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 موان إيكغيك 2. دونك هادي غتكون موان إيكغيك 2 موان إيكغيك 2 موان إيكغيك بلس غتكون تيتا بوان 2 سكالير هاديك، يعني غادي ناخدو غير الكومبوزونت الوسطانية ولكن إيكغيك 2 ماشي هي إيكغيك 3 دونك خصنا نحسبوها حتى هي هادي خصها شي حساب. اوكي صافي واش لي تيرم كاملين غيكونو تحسبو. هنا كانت البرودوي ديال لي سينوس تيتا 1 سينوس تيتا 2 سينوس تيتا 3 هادشي هو محسوب صافي. دونك اللي غيبقى فيها الحساب هي هادي، ودي غالبا مغنكونوش درنا شي خطا باش خرجت شي حساب صعيب، المهم ولا غيطلع شي حساب بسيط في الاخر. المهم بما ان الفيديو طوال وصل شي نص ساعه بارك علينا لي كالكول سون فاسيل افير ماشي فاسيل افير مي المهم فيزابل مفيهمش شي حاجه ديال اس سي جوست المات وبروجيكسيون والفيزيك والتخربيق. فوالا وصلنا للنهايه ديال الفيديو، و الى عجبكم الفيديو ديروا لايك سبسكرايب شير مع صحابكم متكونوش ام بي اس صافي.